طولوا بالكم يا جماعة، صلوا على النبي، كله حياخد. كل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الأضحى الشريف، إن شاء الله تنعاد عليكم كل الأيام بالخير واليمن والبركة. بصراحة قبل ما نبلش الفيديو تبعنا حابب أعرفكم على قناة صاحبي مصطفى يلي هو عايش بماليزيا، قناة مختصة بالحلويات الشرقية بكل أنواعها وأصنافها. وطبعا هاي القناة رح تتطور حتى لبعد فترة لمواضيع الطبخ إلى ما إلى هنالك. فهذا الزلمة كتير بيهمني أمره وكتير معلم كان عنا بالشام بسوريا بالميدان، فهو من الناس الزواقين واللي بيطلع عنده الحلويات بشكل أكثر من رائع. فإذا حبيتوا تتعلموا أي شيء من الشيف مصطفى فيك تروح على قناته وتشترك فورا. وأنا بدي أطلب منكم هذا الطلب، إنه إذا فعلا يعني تعزوني، يا ريت يلي بيشوف هذا الفيديو فورا يروح على الرابط بأسفل الفيديو ويشوف ويشترك بقناة الأخ مصطفى. وأكيد بدي مصطفى يخبرني ويقول لي أبو المزن الشباب تبعاتك، جمهورك، جيشك يلي بقناتك صار عندي. أوكي شباب صبايا، خلينا نبلش بالفيديو، تفضلوا. يلا تعال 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 تعال. جوع كافر، جوع كافر يا اخوان. تعال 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 تعال. استنى جاي. تعالوا شو هون انت وياه، كله تعال يلا تعال. خلاص عود. عدوا كله يقعد الارض. نزلوا هذاك، نزلوا من وراه. تعال هيك لازم نطلع على رجلي. مين طالع على رجلي؟ تعال خليكم جاي. شو تاكلوا؟ جوعانين تاكلوا؟ تعال لا توقف على راسي يا زلمه. شو بتحب الوقفه على الراس؟ طلع طج. تعال
شو بدها؟ شو بدكم؟ وينو ورد؟ معهم بالأرض؟ ورد شو عم تساوي ورد؟ مالك فاضي ورد؟ كبكبنا عاد يا اخي امبارح بناتي معزلين الأوضة ومنظفينها صارت كلها ريش هلا ووسخ. يلا بيعينكم الله. تعال هاي اليوم صورت لكم انا وكل الكوكتيلات اللي عندي. تعال يلا تعال يلا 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 يلا. مين بده مين يلا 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 يلا. هات الكاسة من جنبك. كاسة بيتها. يا حبيبي شو عم تتخبطوا يمين ويسار؟ يلا مين انت كده؟ يلا تعال. لك بلا غش انت وياه غشاشين. طولوا بالكم يا جماعة، صلوا على النبي. كله حياخد. يلا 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 يلا. مين؟ يلا مين؟ برافو شاطرين. هذا على كتفي شو وضعه؟ تعال يلا تعال اطلع. هات لي يا عم كتفي هذا. حطه بالقرف. يلا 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 يلا. مين؟ يلا تعال يلا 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 يلا. برافو معلم. قوم من على الكاسة طيب. قوم نعبي لك شوية أكل. تعال. يلا دور مين؟ مين قال أنا؟ يلا طول بالك. صحتين. يلا تعال برافو. يلا مين تعال. برافو شاطر. برافو. يلا خو. يلا تعال. يلا تعال. يلا مين؟ تعال. هدول القرود الكبار. لا خلص روح، لا اطلع على راسي يا زلمه. يلا تعال يلا تعال. يلا
يلا يلا يلا يلا يلا يلا. تعال. يلا. يلا. مين؟ يلا تعال. تعال. قوم. يلا تعال. يلا شوف. يلا تعال شوف. يلا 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 يلا. الطيور توترت ما عاد تاكل. يلا خو خو. تعال. تعال يلا. يلا. برافو. برافو. تعال. يلا يلا. تعال يلا. تعال. يلا خو. يلا اجت بعينك يا زلمه. يلا تعال يلا. ما بدك. ما عملكم توتروا هون اكثر. توتروا. غيرت عليهم القرنين. خذ يلا. خذ حجين. تعال. وقعت الطابة على الأرض. خلص وقف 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 وقف. خو يلا. يلا وقف أخو. تعال يلا. تعال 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 تعال. ما بدك. تعال يلا. تعال. إذا شباب صبايا، انتم شفتوا الفيديو كيف كان كتير ممتع وكتير جميل مع هالكوكتيلات الحلوين، وكيف كنا عم نطعميهم كلياتهم سوا. طيب بدي منكم شغله قبل ما نختم، ما تنسوا لي صديقي مصطفى اللي قلت لكم عليه، بتمنى منكم تدعموا لي قناته انتم الكل، ومثل عادة ما تنسوا دعم قناتكم الرئيسية تبعي. وإن شاء الله كل عام وأنتم بخير، وعيد أضحى مبارك، وتحياتي للجميع، والسلام عليكم.